ليس هناك أفضل من السلطة. أنا أحب السلطة، لذا أنا كريون. أسينا راه محمد ماشي كريون. شحال محمد هو غير كيمثل دور كريون. وهذه راه ماشي هبة. وشكون؟ اسمي. وأنا شكون؟ اسمي في الحروف آية، وفي المأساة أنتيغون. وانت مالك محمد؟ انت الكورس مالك دايما ناسي راسك. والكورس فيه بزاف، غنمثلو بوحدي. راك ماشي بوحدك اصاحبي، راه حتى انا نمثل معاك الكورس. يوسف. جيتي. انت دايما معطل. حتى شي كيما بكري اخوتي ظلموني. بلاتي بلاتي بلاتي، كيبان لي شي واحد ناقص هنايا. شي واحد ناقص ما عرفت شكون. بحال دايما غتكون مراتي. بحال دايما في غير سانطويل. انا كنت مع ايمون ولدي، شحال ما شفتيه. مالك؟ حنا اصلا ما كنتفاهموش وانتم كاملين عارفين هادشي. مريم. صافي. الله يسلمك الله يسلمك. ابحث يا تيريسياس، ابحث يا تيريسياس، ابحث يا تيريسياس. اليوم عندنا واحد النص اللي هو اونسيغون، نص مسرحي اللي كيتناول بزاف ديال القضايا واللي كيعالج بزاف ديال المشاكل من تقبل الرأي. على هادشي قررت انني نشارك مع الشباب، وفرصه اللي تعرضت عليا من المنتدى المتوسط ديال الشباب باش نشارك في هذا العمل المسرحي، نزيد نطور المهارات ديالي في المسرح. الاختيار ديال مسرحية أونتيغون هي واحد pièce théâtrale est une tragédie classique، ما جاش بالصدفة، بينما كان مخطط له. وانا اخترت نكون مع الفرقة ديالي هنا في ازايلا ونشارك معاهم، حيت عارف راسي غنستافد بزاف، وغيكون في المشاركة لقاء مع الشباب من دول اخرى، وبذلك استفاده ومشاركة تجارب اخرى. Le théâtre était mon loisir dès que j'étais petite. C'est pour cela j'ai décidé de participer à cette pièce théâtrale. Cette année, j'étudie à la première année du baccalauréat. Ici au Maroc, nous consiste de lire cette œuvre qui est Antigone. Et moi, bien évidemment, j'aime profiter les occasions. C'est pour cela j'ai décidé de participer à cette pièce théâtrale. اللي جذبني انني نشارك في هاد التدريبات الخاصة بالمسرح هي كوني كنشتاق نتعرف على بنادم ونتعرف على شخصيته، وثاني حاجة هي انها اول مرة بغيت نجرب، وصراحة تجربه اللي واعرة ومزيانه صراحة، وننصح بها اي واحد. ملي كنت صغيرة وانا عندي واحد الميول لجانب الابداع، كيعجبني نرسم، كيعجبني نصور، كيعجبني المسرح. هذه غتكون اول تجربه عندي في المسرح. متحمسة ليها بزاف، فرحانة بزاف، خصوصا انها غادي تكون اونتيغون. عجبني واتيغاني من ما يحمله من نصائح، من قيم مفيدة غادي تعاوني في الحياة الاجتماعية ديالي إن شاء الله. I am so honored to participate in this play. I think it is an amazing opportunity that I am so grateful for because it will help me improve my communication skills, share new ideas, and express myself freely. I think it also helps us to meet new people, get to know other friends, and in our hometown and in other countries. I think it also helps us discover new cultures and values such as helping each other and supporting one another. حيت فيها كتعالج بزاف ديال القيم، التسامح، تقبل الاخر، تسمع قبل ما تعمل شي حاجة، النصيحة، وبزاف ديال القيم. projet الأنتيغون ان شاء الله غيخولنا اننا نتعرفوا على الثقافات ديال ناس اخرين، الناس اللي مشاركين غنتعرفوا عليهم، غيتعرفوا علينا. تجربتي في المشروع ديال أونتيغون كتعتبر هي اول تجربه عندي في المجال ديال المسرح، وهذا اللي جعلني انني نتعرف على صحاب جداد، نعمل علاقات جداد. Bien sûr, le théâtre c'est la vie. La vie c'est du théâtre. Antigone, comme l'a dit un des participants, c'est une tragédie classique et dont il est maintenant cadré dans ce projet qui est vraiment un projet fabuleux parce que c'est une invitation à la jeunesse de participer et de jouer le théâtre et approfondir beaucoup de choses et surtout des valeurs qui sont énormes dans la pièce et durant le séjour, ou bien disons, durant le parcours.